السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا، أهلا وسهلا بكم جميعا أيها المستمعون الكرام والسادة الحضور. أنا اليوم بين أيديكم بهذه الصفحة للكلام حول شخصية إسلامية عظيمة جليلة، الإمام الشيخ أبي الحسن علي الحسني الندبي رحمه الله تعالى. إن الإمام الشيخ أبي الحسن الندبي رحمه الله كان شيخا إسلاميا مفكرا إسلاميا عظيما، شخصية بارزة، داعية إسلاميا مؤثرا، قائدا حكيما، عالما ربانيا جليلا. كان الشيخ رحمه الله يجمع بين خصال حميدة جليلة مختلفة، وكان يجمع بين شتات الأمور في طياته، وكان يعمل في حقل الدعوة والفكر والتعليم والتربية والتزكية والإصلاح في مجالات مختلفة بأسلوب حكيم رشيد رصين أصيل قائم. فإذا أردنا أن نتكلم حول شخصية الشيخ فعلينا أن نعرف الأوضاع التي واجهها الشيخ، والأحوال التي قابلها الشيخ، والخدمات التي قام بها الشيخ، والأعمال الجبارة التي أداها الشيخ، حتى نقتبس من نبراسه العظيم، وحتى ننتهل من منهله العذب الزلال، وحتى نكون على منهجه الإسلامي السديد الرشيد. يعلم أيها الإخوة المتابعون الحاضرون إن النظرة إلى شخصية الشيخ أبي الحسن الندبي رحمه الله نظرة تختلف بعضها عن بعض. يرى بعض الإخوة إلى الشيخ بأنه داعية إسلامي خالص لحقل الدعوة، بينما يرى الآخر أنه كان مفكرا نظريا فيلسوفا إسلاميا، ويرى الآخر أنه كان متصوفا متزكيا مربيا ناصحا مرشدا، ويرى الآخر أنه كان عاملا كعمال المدارس الإسلامية، مدرسا معلما ناجحا. هكذا يرى الناس إلى شخصيته بالنظرات المختلفة، ويحسب الناس الشيخ حسبانا مختلفة. لكني أنا أود بهذه العرضة وبهذا اللقاء المبارك أن نسلط بعض الضوء على منهج الإمام الشيخ أبي الحسن الندبي رحمه الله، المنهج الإسلامي السليم، المنهج الجامع، المنهج الشامل، المنهج الذي جمع بين أصالة ومعاصرة، المنهج الذي لا بد منه في عصرنا المعاصر، المنهج المنشود الذي نحن نوده ونرجوه في واقعنا المعاصر. إخوتي الكرام، إن الشيخ الندبي رحمه الله قد تربى على أحضان العقيدة الصافية والفطرة السليمة والأسرة النبيلة. كان الشيخ رحمه الله يتربى على يد السادة العظام من أسرة تكية كلا رايبريلي.
وكان الشيخ رحمه الله قد تلقى من أمه المؤمنة التقية النقية الصادقة الحرقة القلبية واللوعة القلبية للدين للإسلام، وإنه قد أخذ الفكرة الإسلامية والنور الرباني من بيته، وإنه نشأ على هذه التربية الصافية. كان من عوامل تكوين الشخصية للشيخ أبي الحسن الندوي رحمه الله أسرته وبيئته وتعليمه وانتماؤه إلى المشايخ العظام. فإن الشيخ رحمه الله كان حامل لواء الفكرة الندوية الصافية، بل لو صح التعبير أنا أقول إنه كان رائد الإسلام في العصر المعاصر، وإنه كان مجدد القرن المنصرم بأفكاره، بجهوده الجبارة، بسعة مجالات عمله، وباتجاهاته وإرشاداته، وبرحابة مشاركته ومساهمته في المجالات المتنوعة المختلفة. اعلموا أيها الإخوة إن الشيخ الندوي رحمه الله لم يكن منتميا إلى حركة أو جماعة واحدة من بين الجماعات المختلفة السائدة في أرض الهند، ولم يكن الشيخ متنائيا بعيدا عن كل الحركات والجماعات والجمعيات، بل كان منسجما معها كلما كانت الغاية خدمة الدين. أنا أريد أن ألفت أنظاركم إلى أمر مهم من شخصية أبي الحسن الندوي رحمه الله. إن الشيخ جمع بين شخصيات مختلفة اقتباسا انتماء وأخذا من فكره ومنهجه، بل في الظاهر يبدو أن الشيخ الندوي كان يجمع بين متناقض الأمور، وكان ينتمي إلى شخصيات متناقضة في الظاهر، لكن هذه الشخصيات كانت عميقة الأثر، كانت عظيمة التأثير في التاريخ الإسلامي. فأود أن نذكر لكم بعض الشخصيات الذين تأثر بهم الشيخ الندوي أو اعتبر جهودهم وحركاتهم ومجالاتهم العلمية أمام أعينه وجعله نصب أعينه. فأنت ترى أن الشيخ الندوي رحمه الله كان يثني إثناء بالغا على الإمام ابن تيمية رحمه الله، وكان ينتمي إلى فكره ومنهجه بكثير، وكان يعرض شخصيته كشخصية مجدد القرن ومصلح الأمة والمجاهد العظيم الجليل، ولكنه مع ذلك ينتمي إلى شخصية حجة الإسلام الإمام الغزالي رحمه الله، ويثني عليه إثناء كما يليق به، وإنه يبرز شخصيته إبرازا بالغا، وإنه يأخذ منهجه السلوكي والتربوي بكثير. وكذلك كان الشيخ رحمه الله يحسن الكلام إلى الإمام أبي الحسن الأشعري رحمه الله، بينما كان المخالفة أو عدم الاتفاق في قضايا كثيرة بين الإمام ابن تيمية رحمه الله مع الإمام أبي الحسن الأشعري رحمه الله. لكن الشيخ الندوي يجمع بين الشخصيات، فإنه ينظر إلى شخصية الإمام أحمد
السرهندي مجدد الألف الثاني كشخصية عظيمة، كشخصية بارزة، كمجدد جليل، صاحب منهج عظيم، صاحب فكر أصيل، صاحب سلوك قويم، خدم الإسلام وخدم أهل الهند بكثير، ويثني عليه ويكتب حول شخصيته كتابة لم يكن مثلها عند المصنفين الآخرين. ولكنه مع ذلك يتكلم حول شخصية الشيخ عبد الحق الدهلوي الذي كان ربما ينتقد على الشيخ مجدد الألف الثاني. فإن الشيخ الندوي رحمه الله تراه يتأثر في التعليم والتربية بالشخصية العظيمة في الهند حسين أحمد المدني رحمه الله، ولكنه مع ذلك يتأثر تأثرا بالغا بالعلامة محمد إقبال الذي كان في بادئ النظر مخالفا لنظرية حسين أحمد المدني رحمه الله باعتبار النظرية القومية للهند. فإنك ترى الشيخ أبي الحسن الندوي رحمه الله يتأثر بقوة الكلام والرد القوي الناصع على الغرب من قبل السيد أبي الأعلى المودودي رحمه الله، ويثني عليه كما يليق به، ولكنه مع ذلك ينتمي إلى الإمام شيخ الحديث مولانا زكريا الكاندلاوي رحمه الله، وهو الذي كان ينتقد أبا الأعلى المودودي. لكن الشيخ يجمع بين الجميع، هذا ما أريد أن أنبهكم إليه، هذا ما أريد أن ألفت أنظاركم إليه. وكان الشيخ رحمه الله متأثرا أكبر تأثر بمولانا إلياس الكاندلاوي رحمه الله وبحركته، وشارك فيها أي مشاركة، وساهم في جماعته كل المساهمة، وكان عضوا أساسيا عظيما لهذه الحركة العظيمة، وكان متأثرا بالشيخ إلياس الكاندلاوي، وكان عاملا معه في حقل الدعوة مع جماعته وحركته. لكنك تراه مع ذلك متأثرا بشخصية حسن البنا الشهيد رحمه الله تعالى، وكان يثني عليه إثناء بالغا، ويتأثر بشخصيته ودعوته وعمله وجهوده وكفاحه في حقل الدعوة والتربية والتزكية في العالم العربي. هذا ما أريد أن أشير إلى جامعية شخصية الإمام أبي الحسن الندوي رحمه الله. لذلك لم يكن منتميا إلى حركة واحدة أو إلى جماعة أو جمعية خاصة، بل كان منتميا إلى الجميع، بل كان مشتملا مع الجميع، بل كان عاملا مع الجميع. هذا وجه عظمة الشيخ أبي الحسن الندوي رحمه الله في أصل منبع فكره وعمله. لكننا نريد أن نشير إلى المنهج للشيخ أبي الحسن الندوي رحمه الله بالتلخيص. كان الشيخ رحمه الله منهجه يقرب إلى منهج الإمام الشاه ولي الله الدهلوي رحمه الله تعالى في العلم والفكر والعقيدة والمذهب، وكان قريبا إليه كل قرب، وهو الذي كتب عن شخصيته وأعرب عن انتمائه إلى فكره وفكرة ندوة العلماء إلى الشاه ولي الله الدهلوي رحمه الله، وهو متخذ منهجه في ندوة العلماء بكثير ومنتم إليه كل الانتماء. ولكن الشيخ تراه في حقل الدعوة والجهاد والتربية
يتأثر بمنهج الإمام السيد أحمد بن عرفان الشهيد رحمه الله. كان يكتب حول شخصيته كتابا مستقلا، وهو في الحقيقة يقدم نموذجا رائعا ومثالا عظيما للجيل الحديث لاتخاذ منهج الإمام السيد أحمد بن عرفان الشهيد رحمه الله في الدعوة والتربية والإصلاح والتزكية. هذا هو المنهج الذي يجمع بين الجهاد والدعوة، المنهج الذي يجمع بين القوة الظاهرة والقوة الروحانية الباطنة. وكذلك ترى الشيخ يمكن أن يقال إن منهجه كان يتأثر بمنهج الإمام مجدد الألف الثاني أحمد السرهندي رحمه الله في السلوك ومخاطبة الملوك، في الدعوة إلى الحكام والسلاطين. وإذا أردت أن تعرف منهج الشيخ أبي الحسن الندوي رحمه الله في الروحانية والتصوف والربانية، فعليك أن تقرأ كتابه ربانية لا رهبانية، وكتابه العظيم العقيدة والعبادة والسلوك. وإذا أردت أيها المتابع لفكر الشيخ أبي الحسن الندوي أن تعرف منهج الشيخ الندوي رحمه الله الفكري العالمي، فعليك أن تقرأ كتابه الشهير ماذا خسر العالم بانحطاط المسلمين، وكتابه الصراع بين الفكرة الإسلامية والفكرة الغربية. وإذا أردت أن تعرف الفلسفة الكلامية للشيخ أبي الحسن الندوي رحمه الله والفكرة الجامعة بين الحقائق والوسائل وبين أغراض ومقاصد العبادات، فعليك أن تقرأ كتابه الأركان الأربعة، وكتابه في منهج الدعوة والفكر الإسلامي سيرة الإمام أحمد بن عرفان الشهيد. وإذا أردت أن تعرف شخصية الإمام أبي الحسن الندوي رحمه الله، فعليك أن تطالع كتابه مباشرة بدلا من أن تقرأ ما كتب وما قيل في شخصيته من المعاصرين فحسب. نعم، خذ مما قيل ومما كتب حول شخصيته، لكن عليك أن تعرف شخصيته مباشرة، فالمعرفة المباشرة هي المعرفة الحقيقية. إذا أردنا أن نعرف منهج الإمام أبي الحسن الندوي رحمه الله في الدعوة وفي الفكر الإسلامي، فعلينا أن نعرف أسلوبه في مخاطبة العرب، لأن الشيخ الندوي رحمه الله جعل مجال دعوته بكثير البلدان العربية، الحكام العرب، الشعوب العربية. وكان الشيخ مطلعا خبيرا نافذا وناقدا حكيما على الحركات وعلى المنظمات وعلى الثورات العربية. فإن الشيخ الندوي رحمه الله كان ينتقد على أخطاء العرب، وكان يضع أنملته على مواضع الضعف للأمة كتابة وخطابة. شارك في عدة مؤتمرات، وقابل كبار الشخصيات، ولقي الحكام العرب والسادة الأجلة، لكن منهجه الدعوي لم ينحرف، لكن أسلوبه الدعوي لم يزيغ، بل كان قائما على منهج قويم سديد وداعية إسلاميا خالصا. إن من أهم عوامل النجاح في الدعوة أن يكون الإنسان مخلصا في دعوته،
أن يكون الإنسان صريحا في دعوته، أن يكون الإنسان غير مريد من حطام الدنيا شيئا بعمل دعوته. وهذه هي الجوانب التي تجتمع في شخصيته مع الأسلوب الحكيم ومع قوة البلاغ وصراحة الخطاب. فإن الشيخ الندبي رحمه الله كان ينتقد على الحكام العرب، انتقد على جمال عبد الناصر، وكتب كتابات قوية صريحة ضد فكرته وضد نظريته وجهوده ومحاولاته لتغيير تيار العرب إلى القومية العربية البغيضة التي لا تنتمي إلى الإسلام بصلة. فإن الشيخ الندبي كان يكتب حوله بقوة، وإنه أصيب بانتقادات من قبل العلماء في الهند بسبب كلامه عليه وبسبب كلامه على مصطفى كمال التركي. فإن الشيخ فقيد الأدب والفكر الإسلامي الأستاذ واضح رشيد الندبي رحمه الله تعالى يكتب ويصف الشيخ أبا الحسن الندبي رحمه الله أحسن وصف، فيقول: كان في طبيعته الخاصة في غاية من الحلم والمروءة والتسامح والتواضع واحترام رأي مشايخه ومعاصريه، بل مع من هو أدنى منه، إلا أنه مع اتصافه بهذه الطبيعة المتسامحة ورقة الشعور ولين القلب كان متصلبا صارما في مواقفه إزاء بعض القضايا التي تهم مصير المسلمين والإنسانية، ولا يحيله ولا يثني همته ولا تغير مواقفه مواقف غيره من أصحاب الفكر، وقد مر بامتحان بهذه المواقف في حياته مرارا. فإن الشيخ الندبي رحمه الله لما انتقد على جمال عبد الناصر كان العلماء في الهند اعترضوا عليه، وكان كثير من الناس ينتقدونه بنقده على جمال عبد الناصر، لكن الشيخ الندبي رحمه الله كتب حول هذه القضية وعبر عن قلقه البالغ على صمت العلماء وسكوتهم، بل كانوا يخالفون الشيخ في رده على جمال عبد الناصر، لكنه يعذرهم لجهلهم عن الحقائق، ويرى أنهم لا يعرفون دسائس الحقائق في قضية عربية قومية. هذه القضية التي تهم كل العرب والعجم، لأنها تغير مسار العرب وتحرف الفكرة العربية الإسلامية، فكان الشيخ معترضا عليها كل الاعتراض وقد بذل كل طاقته نحوه. لكنك ترى الشيخ يلقى الحكام السعوديين في زمنه ويوجه الخطاب إليهم ويرسل الرسائل إليهم: الملك سعود، الملك خالد، الملك فيصل، الملك فهد رحمهم الله. كان في كلامه أسلوب الحكمة، أسلوب الداعية الحكيم، لأنه كان يرى في زمانه أن هؤلاء الحكام يمكنهم أن ينفذوا الإسلام والشريعة الإسلامية في الجزيرة العربية، وإنه أدى دور الداعية الحكيم معهم، ولو كان معنا في زماننا هذا لخاطب هؤلاء الحكام كما يليق بهم في زمن المعاصر على انحرافاتهم واتجاهاتهم المنحرفة. إن الشيخ الندبي رحمه الله كان يخاطب الشعوب العربية بكل احترام
وبكل تقدير، لكنه بكل صراحة ووضوح. إنه يذكر العرب رسالتهم ويخاطبهم بلغتهم الأصيلة، لأن الشيخ الندوي رحمه الله لم تكن أعجمية في أسلوبه العربي، بل كان يتكلم ويكتب كما كان العرب يتكلمون ويكتبون. فإنه بحرقته الدعوية وبلوعته القلبية يخاطب العرب، ويرى أن العرب يستطيعون أن يغيروا مسار العالم المنحرف. فإنه كتب وقال: لو جمع لي العرب في صعيد واحد واستطعت أن أوجه إليهم خطابا، فإنه يقول في كلامه هذا: إن العالم العربي بحر بلا ماء كبحر العروض، حتى يتخذ محمدا إماما وقائدا لحياته وجهاده، وينهض برسالة الإسلام كما نهض في العهد الأول، ويخلص العالم المظلوم من براثن مجانين أوروبا، من براثن مجانين أوروبا. كان للشيخ إسمعيات: اسمعي يا مصر، اسمعي يا سوريا، اسمعي يا إيران. هذه الإسماعيات التي فيها أسلوب الشيخ الدعوي الحكيم، الأسلوب الذي فيها أصالة وقوة وحكمة ودقة ورصانة وحصافة الرأي وقوة الكلام، مع الحرقة الدينية والحمية الإيمانية والغيرة الإسلامية. فإذا أراد أحد أن يطلع على منهج الشيخ الدعوي فعليه أن ينظر إلى إسماعياته وخطاباته للعرب. إذا أردنا أن نعرف عقيدة الشيخ، لأن هذه القضية أيضا قضية محتدمة يعترك فيها الآراء، ماذا كانت عقيدة الشيخ الندوي رحمه الله؟ ليعلم متابع فكرة الشيخ الندوي أنه كان ينتمي إلى أسرة لم تنحرف عن عقيدة التوحيد يوما ما. فإن هذه الأسرة الحسنية التي كان الشيخ ينتمي إليها لم تتأثر بالخرافات والبدع في كل تاريخها، وهذا ما كتبه الشيخ في كتابه عن مسيرة الحياة له. إنه قال: إن الأمراض وإن المشاكل الاقتصادية طرأت على الأسرة، لكن هذه الأسرة لم تنحرف عن أصالتها العقدية الإسلامية الصحيحة التي ورثتها عن آبائها كابرا عن كابر. فهذه العقيدة هي العقيدة الإسلامية، عقيدة التوحيد، العقيدة الصافية، العقيدة الإسلامية النقية الطاهرة، التي ليس فيها انحراف وزيغ، وليست فيها بدع وخرافات، بل إنها العقيدة الصريحة الإيمانية التي تنكر كل من يدعي النبوة والألوهية أو أي شيء من صفات الله سبحانه وتعالى. كان الشيخ الندوي رحمه الله متمسكا بالكتاب والسنة في العقيدة الإسلامية. إنه كان يرى إلى العقيدة الأثرية والعقيدة الأشعرية والماتريدية كعقيدة واحدة بفروع مختلفة. ويمكنني أن نقول إنه كان متأثرا بعقيدة الإمام الشاه ولي الله الدهلوي رحمه الله، وهو الذي تكلم عن ذلك وقال في هذا كثيرا. أيها الإخوة،
إذا أردتم أن تعرفوا جهود الشيخ الندوي رحمه الله داخل الهند، فعليك أن تنظر إلى كتابه في مسيرة الحياة، فإنك ترى في كتابه هذا الأحوال المختلفة والأوضاع المختلفة والعهود المتعددة لشخصيته، فإنه جاهد في الهند كل جهاد، وأراد أن يبلغ الإسلام والدعوة الصحيحة إلى أهل الهند، ويصلح الأمة الإسلامية، ويبلغ رسالة الأمن والسلام والإنصاف والعدل والوئام إلى حكام الهند. فإن جهود الشيخ في إنشاء المجلس الاستشاري في الهند، وجهوده في تأسيس مجلس التعليم الديني، ومساهماته الجبارة في هيئة الأحوال الشخصية لعموم مسلم الهند، وإنشاؤه الحركة العظيمة حركة رسالة الإنسانية. وكانت لقاءات الشيخ مع حكام الهند بكل حماسة وبكل جرأة وبكل حمية إيمانية وبكل نصفة إنسانية. وأنا أذكر لقاء الشيخ كما ذكر مع كبير وزراء ولاية أوتر براديش المستر ويشنو نات برتاب سينغ. هذا اللقاء كان عقب اضطرابات عنيفة واشتباكات طائفية في مرادبات. لقي الشيخ وتكلم بكل جرأة وانتقد الحكومة واعترض على سياسة الحكومة، وأعرب عن فشل الحكومة في إيقاف هذه الاضطرابات، وقال كلاما بكل جرأة لهذا الكبير كبير الوزراء، فإنه نكس رأسه وقال مع الشيخ الندوي كل حق في هذه الصراحة. كان الشيخ يلقى الحكام ويبلغ رسالته، وكذلك يعمل مع الشعب الهندي المسلمين وغير المسلمين.